بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا طلاب العلم والمعرفة، طلاب مادة الفيزياء. معنا اليوم تمارين في معادلات الحركة الخطية، ونبدأ بهذا التمرين. طبعا من المهم أولا الانتباه إلى معطيات السؤال قبل النظر إلى المطلوب. يستغرق حجر ساقط، إذن فاصل 28 دلتا تي، إذن ثانية، إذن هذه الدلتا تي، ليقطع نافذة طولها 2.2، إذن هذه دلتا دي الإزاحة المقطوعة، كما بالشكل المقابل. قبل ما ننظر إلى المطلوب خلونا نتأمل الشكل، خلونا نتأمل معطيات الشكل، نفهم الشكل في البداية. إذن هذا الزمن وهذه الإزاحة المقطوعة، إذن نعتبر هذه النقطة هي نقطة البداية، وعندها الفي آي اللي هي السرعة الابتدائية. تمام. إذن هذه معطيات السؤال. طبعا ما نطول في تحليل المعطيات لأن قد تكون المسألة سهلة، فبالتالي ننتبه لهذه النقطة. من أي ارتفاع فوق النافذة بدأ الحجر بالسقوط؟ إذن هو بدأ في مكان ما هنا، بدأ ساقطا. إذن معطيات مهمة نحتاج نعرفها. في أي سقوط قلنا السرعة الابتدائية هنا 0. طيب سنأتي لهذه النقطة لاحقا. ومعلومات أيضا مهمة أن تسارع الجاذبية دائما يكون -10 متر في الثانية تربيع، كما وضحناه في مقاطع سابقة، ارجعوا لها في هذه القناة. إذن -10 التسارع بالسالب والقيمة 10. طيب إذن هو يطلب الارتفاع، هذا الارتفاع هو المطلوب. طيب خلينا نحن نوجد الفي اي. لماذا نوجد الفي اي؟ لأن هي التي تربط بين الحركتين، هذه الحركة وهذه الحركة. تمام. فنوجد نحن الفي اي. ايش المعطيات؟ معنا الإزاحة. وايش قانون الإزاحة؟ ممكن هذا القانون، دلتا دي تساوي في اي تي زائد نص اي تي تربيع. تمام. الدلتا دي معانا، نعم معطى. التي معطى، نعم فاصل 28. الفي اي معطى، لا ما معطى، مجهولة. إذن المجهول الأول الفي اي مجهول أول. طيب التسارع معنا، نعم التسارع معنا لأن الاي هنا هي تسارع الجاذبية. إذن من المجهول الوحيد في هذه المعادلة المجهول الوحيد في اي اللي هي هذه. إذن راح نوجد هذه القيمة. طيب هنا ننتبه لنقطة مهمة، الدلتا دي نعوض عنها بالسالب. لماذا أستاذ نعوض عنها بالسالب؟ لأن نحن نعتبر أن هذه النقطة، نقطة هذه الحركة، نقطة الأصل، وأي حركة أسفل نقطة الأصل تأخذ الإشارة السالبة. إذن الاثنين هذه بتكون 2.2 بتكون بالسالب. إذن نأتي نكتب -2.2 الإزاحة المقطوعة. في اي مجهولة، التي فاصل 28 معطاه، إذن 0.28 مضروبة في التي، نغلق القوس، زائد نفتح قوس نص في -10 اللي هو تسارع الجاذبية. طيب عفوا، هنا نحن كتبنا الفي، كتبنا الزمن عوضا عن الفي، فبالتالي نعدلها هنا. إذن هذه راح تكون في اي، لأن فاصل 28 هو الزمن المعطى في المسألة. تمام. -10. إذن الآن نضرب في التي تربيع لأن الزمن تربيع. إذن ضرب 0.28 تربيع ونغلق القوس. تمام. إذن بهذه الطريقة نحن ممكن نجيب السرعة الابتدائية. الهدف من إيجاد السرعة الابتدائية نربطها بالحركة السابقة، هذه الحركة السابقة. إذن نبسط هذه المعادلة. إذن -2.2 تساوي 0.28 في اي. طيب السالب نضربها في الموجب بتكون سالب 2، نربع ونضرب في 10 ونضرب في نص. إذن 0.28 تربيع في 10 في نص راح تساوي بالتقريب 0.8.
39. تمام. 0.39 تروح الطرف الآخر بالإشارة الموجبة، إذن بتكون كالتالي: 0.39 ناقص 2.2 تساوي 0.28 في آي. ناخذ النتيجة، نتيجة الطرح. إذن 0.39 ناقص 2.2 بتعطيني سالب 1.81 تساوي 0.28 في آي. نكمل هنا. تمام. إذا نقسم الطرفين على 0.28، إذا بتكون سالب 1.81 تقسيم 0.28 للتخلص من 0.28 في آي تقسيم 0.28. 0.28 في الطرف الأيمن تلغي بعض، يتبقى لدي كالتالي. إذا الفي آي راح تساوي سالب 1.81 تقسيم 0.28. إذا الفي آي راح تساوي 1.81 تقسيم 0.28 راح تساوي بالتقريب سالب 6.46 متر في الثانية. إذن هذه هي السرعة عند هذا الموقع. السؤال، هذه الجزئية الأولية، الحركة هذه. طيب السؤال الآن، هل هذه الإجابة مقبولة؟ أولا مقبولة لأنها بالسالب. لماذا؟ أي سرعة باتجاه الأسفل يجب أن تكون الفي آي الفي سالبة. أي سرعة باتجاه الأسفل يجب أن تكون الفي سالبة. الآن نحن ننتقل إلى الحركة الثانية. ما هي الحركة الثانية؟ اللي هي عفوا الحركة الأولية السابقة، هذه الحركة السابقة، ونعتبر هذه سرعة ابتدائية، والفي آي هذه اللي أوجدناها الآن هذه بنعتبرها في فاينل، سرعة نهائية، لأن هي كانت ابتدائية في الحالة الثانية، لكن الآن بتكون نهائية في الحالة الأولى. طيب دائما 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 لأي سقوط حر الفي آي صفر دائما وأبدا، ما لم يذكر ذلك أنها اكتسبت سرعة ابتدائية. لكن إذا قال سقط أو بالسقوط الحر إذن الفي آي تساوي صفر. فبالتالي نحن معانا الفي فاينل ومعانا السرعة الابتدائية، المطلوب الإزاحة. إذن نستخدم القانون التالي: في فاينل تربيع تساوي في آي تربيع. إذن الفي فاينل معانا والفي آي معنا زائد 2 جي اللي هو تسارع الجاذبية دلتا دي. إذن دلتا دي هي المطلوبة ونوجدها من هذه نوجدها في هذه المسألة. الفي فاينل نكمل هنا على اليسار أسفل. الفي فاينل اللي هي هذه اللي أوجدناها بتكون سالب 6.46 ولا ننسى التربيع تساوي الفي آي لأنها صفر فبالتالي صفر تربيع زائد نفتح قوس 2 في سالب 10 في دلتا دي الإزاحة المقطوعة في هذه الحالة. تمام، ننتبه في هذه الحالة. طيب إذن نبسط هنا أو نربع عفوا. إذن 6.46 بالتربيع راح تساوي 41.73. إذن 41.73 تساوي الصفر لا تعتبر. 2 في سالب 10 راح يعطيني سالب 20 دلتا دي. إذن نقسم الطرفين الآن بتكون بهذا الشكل: 41.73 تقسيم سالب 20، وهنا في الطرف الأيمن سالب 20 تقسيم سالب 20 دلتا دي. إذن سالب 20 تلغي السالب 20، الدلتا دي راح تساوي
41.73 تقسيم -20. إذن نقسم 41 على -20. 41.73 تقسيم 20. إذن راح تساوي بالتقريب 2.09 متر. إذن تساوي 2.0 متر. إذن هذه هي الإجابة للإزاحة المقطوعة أو المسافة المقطوعة المطلوبة أو ارتفاع فوق النافذة. إذن هذه الإزاحة هي 2.09 متر بالتقريب. تمام. إذن الفكرة وما فيها، استفدنا من الزمن، استفدنا من الإزاحة، وجبنا السرعة الابتدائية الVI اللي هي تعتبر سرعة نهائية في الحركة السابقة. تمام. فبالتالي بهذه الطريقة نحن حلينا المسألة وجبنا قيمة الارتفاع الذي سقط منه هذا الحجر. إذن هذا هو ارتفاع فوق النافذة الذي بدأ الحجر منه بالسقوط. تمام. ننتقل إلى سؤال آخر. طيب، مسألة أخرى. قطار طوله 95 متر. إذن هذه الإزاحة دلتا دي يبدأ بالتسارع من السكون. إذن هذه الVI. سرعة مقدمة القطار هي 25 عند مروره أمام عامل سكة الحديد. هذه نعتبرها V فاينل أولية، لأن ما زال القطار مثل ما نشاهد أنه يتحرك. تمام. عند مروره أمام عامل سكة الحديد. إذن لحظة المرور هذه، لحظة المرور السرعة 25 متر في الثانية. تمام. طيب، الذي يقف على بعد 180 من نقطة انطلاق مقدمة القطار. نفهم جيدا العبارات. فهم العبارات هو جزء كبير من الحل. وين هذا العامل الذي يقف على بعد 180 متر من نقطة انطلاق مقدمة القطار؟ يعني القطار كان في مكان ما هنا قبل أن يصل إلى هذا العامل. تمام. يعني تقديري، شيء الرسمة تقديرية، لكن هو كان بالسابق. يعني إذا قلنا أن هذا هو القطار، تمام، العامل كان هنا واقف. إذن هذه المسافة هي 180 متر من العامل إلى القطار. طيب، إذن مقدمة القطار كانت تبعد 180 متر عن السائق، عن هذا العامل. ولما وصل القطار إلى هذا العامل السرعة 25 متر. تمام. إذن هذه الفكرة التي نوضحها. كم ستكون سرعة آخر عربة من القطار عند مرورها أمام العامل؟ إذن المطلوب الآن، لماذا بتتغير السرعة أستاذ؟ لأنه يتسارع. هذا القطار يتسارع، فبالتالي حتما راح السرعة تكون أكبر. طيب، وش الفرق بين مقدمة القطار ومؤخرة القطار؟ لا فرق بينهما في الواقع. هو فقط يريد يعني نحط طول القطار في الحسبان. يريد نحط طول القطار في الحسبان، فبالتالي ننتبه لهذه النقطة. طيب، نحن معنا حالتين الآن. الحالة الأولية هذه نستفيد من هذه الحالة ونوجد تسارع القطار. السرعة الابتدائية معنا، السرعة النهائية معنا، الإزاحة معنا. إذن بالتالي ممكن نوجد سرعة القطار. نستخدم هذه المعادلة. إذن V فاينل تربيع تساوي VI تربيع زائد 2 A دلتا دي. الدي معطى اللي هي 180 طبعا من المقدمة حتى وصلت عند العامل 180 متر، ونوجد التسارع. إذن الفي فاينل هي المطلوبة، عفوا معطى الفي فاينل اللي هي 25 تربيع تساوي الفي اي بدأ من السكون، إذن 0 تربيع 2 ضرب الإزاحة اللي هي 180
طبعا الحركة في البعد السيني فلا يوجد فالإزاحة ليست بالسالب. ضرب اللي هو التسارع. تمام. إذن الآن راح نوجد التفاصيل تكون 25 تربيع راح يعطيني 625 تساوي إذا راح تساوي أيضا 360 في التسارع، لأن 2 في 180 360. تمام. الصفر لا تعتبر لأنها يعني صفر، فبالتالي يعني تكون كأنها غير موجودة. ضرب الA نقسم الطرفين على 360. تمام. ونقسم خلنا نوضحها هنا أحسن في خطوة لاحقة. إذن 625 على 360 تساوي 360 على 360 A. الA اللي هو تسارع القطار. ليش نحتاج إلى التسارع؟ علشان نوجد السرعة النهائية لما يصل القطار مؤخرة القطار عند العامل. إذن الA اللي هو التسارع بيساوي 625 تقسيم 360. تمام. إذن 625 تقسيم 360 راح يعطينا 1.74 بالتقريب. 1.74 بالتقريب. متر في الثانية تربيع. إذا نحن أوجدنا التسارع. الآن وش اللي علينا الآن؟ لاحظوا الآن وش راح يحصل. ننتقل الآن إلى الحركة الثانية. وش الحركة الثانية؟ هذه تعتبر سرعة ابتدائية. تمام. وهذه تعتبر الآن سرعة نهائية، وهي المطلوبة في المسألة. كم ستكون سرعة آخر عربة من القطار عند مرورها أمام العامل؟ طيب، أو عند مرور القطار أمام العامل. إذا معانا سرعة ابتدائية، معانا سرعة نهائية. طبعا هذا العامل ساكن. كم المسافة المقطوعة؟ المسافة المقطوعة هي طول القطار. لاحظوا المسافة المقطوعة هي طول القطار، وطول القطار 95 متر. تمام. نحن ممكن نوجد السرعة المقدمة هي نفسها سرعة مؤخرة القطار، فما نلخبط. هو بس ليش ذكر المؤخرة؟ لأن الشخص واقف في آخر القطار بجنب سكة الحديد، فهذه نقطة ننتبه لها. فالآن نستخدم معادلة علشان نوجد السرعة النهائية. طبعا نحن معانا الإزاحة ومعانا التسارع، خلاص نستخدم نفس المعادلة. إذن في فاينل تربيع هي المطلوبة تساوي في اي تربيع معانا زائد 2 عفوا هذه نكتبها بالرموز الآن، زائد 2 في الدلتا دي وفي الاي. تمام. إذن في فاينل تربيع تساوي الفي اي اللي هي 25. ما الهدف من الجزء الأول؟ الهدف من الجزء الأول إيجاد التسارع. إذن 25 تربيع زائد نفتح قوس 2 في التسارع اللي هو 1.74 ضرب المسافة المقطوعة اللي هو طول القطار. تمام. فبالتالي 95 هذه الإزاحة المقطوعة. إذن في فاينل تربيع تساوي، إذن 25 تربيع راح تساوي 625 زائد 2 في 1.74 في 95. إذن 95 في 1.74 في 2 راح يساوي 330.6. طيب نجمع الاثنين. طبعا ننتبه الفي بالتربيع، فبناخذ الجذر زائد 625
راح يساوي 955.6. تمام. إذا الآن ناخذ الجذر. إذا ال V بتساوي ال V final جذر 955.6. إذا ناخذ جذر 955.6 راح تساوي 30.91. 30.91 متر في الثانية. إذن هذه هي السرعة التي يتحرك فيها القطار عندما تصل مؤخرة القطار عند العامل الذي كان واقف بجانب سكة الحديد. إذن إجابة مقبولة. لماذا إجابة مقبولة؟ لأنها أكبر من السرعة الابتدائية اللي كان عندها القطار، لأن القطار يتسارع بهذا المقدار 1.74. تمام. فبالتالي مع قطع مسافة 95 متر أصبحت السرعة 30.91. بارك الله فيكم. وصلنا إلى نهاية المقطع. إذا عجبت انشرها بين زملائك، وإن كانت عندك ملاحظات أو استفسارات اتركوها بالأسفل. بارك الله فيكم وموفقين بإذن الله.